بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد في سلسلة جافا اف اكس. واليوم ان شاء الله غنتكلموا على لي لاياوت، غندوزو عليهم اون ديتاي. تحت الساعة في السلسلة ديالنا تكلمنا على اش بوكس، في بوكس وغريد بان. اليوم ان شاء الله غنتكلموا عليهم اون ديتاي وغنبينوهم من نفس السين بيلدر. هادشي اخرتهم باش يبانوا لكم من نفس السين بيلدر. اذا اول حاجة نشرحوا الانترفاس ديال سين بيلدر رابيدمون. دونك في هاد الجهة اليسرى هنا كاينه لا لايبراري، ولا لايبراري فيها لي كومبوزون غرافيك اللي غتهزهم وتحطهم دراغ اند دروب. غتهز ان كومبوزون وتحطو في هاد مساحات العمل هنا فين غيبانو لك لي كومبوزون ديالك. لتحت كاين هاد دوكيومنت، هاو فيها جوج ديال لي سيكسيون. كاين لا سيكسيون هيرارشي ولا سيكسيون كونترولر. الكونترولر دابا هي الاولى، هنا كتربط هاد لاباج اف اكس ام ال بلا كلاس كونترولر، لان قلنا في نيت بينز فاش كتكري ان بروجي جافا اف اكس ام ال كيكري لك ثلاثه ديال لي فيشي اف اكس ام ال وفيشي كيتسمى كونترولر، هو اللي كيكونترولي لي كومبوزون غرافيك اللي كاينين في الفيشي. فباش تربطو خصك تجي هنايا وتختار لو فيشي كونترول باش ياخذ بعين الاعتبار ان التغييرات اللي غديرهم هنا يداروا حتى في الكونترول ديالو في نيت بينز. هذه وحده مزيان. لا هيرارشي هنا كيبان لك لي كومبوزون غرافيك لا هيرارشي ديالهم. مثلا الا كنتي حاط هنا ان في بوكس غيبان لك هنا في بوكس، خشيتي وسط داك الفي بوكس 3 بوطون غيبان لك الفي بوكس ويبان لك تحت منه 3 بوطون، وغتبقى تلعب بهم كما بغيتي. مثلا واحد البوطون بغيتي يولي هو الاول فغتهزو تحطو الفوق. ها حنا هادشي دابا نطبقوه دابا. لاباتي اللي من هنايا فيها لي بروبريتي واللاياوت والكود ديال شاك كومبوزون كتحطو هنا. فيما غتحط ان كومبوزون غرافيك هنايا لي بروبريتي ديالو واللاياوت ديالو والكود ديالو غيكونوا هنا شي معلومات تقد تبدل فيهم. نبداو دابا لي لاياوت. فغنبدا اول حاجه بالاش بوكس. فباش نوصل لاش بوكس كنجي هنايا وكنكتب اش بوكس جا اش بي، فكيبان لي الاش بوكس كنهزو دراغ اند دروب وكنحطو هنايا. لاحظتو غير هزيتو حطيتو ها هما بانوا لي هنا لي بروبريتي ديالو، وبما انني في الكود فبانوا لي هنا لي زيفينمون اللي قدو يطراو على هاد الاش بوكس هذا. هادو دي زيفينمون ما غندوش عليهم، ماشي هذا هو غرضنا. المهم غير كتحط ان كومبوزون هنايا لي بروبريتي واللاياوت والكود كيتبدلوا بناء على داك الكومبوزون اللي مختار. انا نجي للارشي هنا، ها هو داك الاش بوكس اللي زدتو ولا كيبان لي هنا. لاحظتوها دابا غنهز دي بوطون ونحطهم في الاش بوكس ديالي. فغنجي هنا ندير باتن بي يو، ها هو بان لي باتن. كنهز كنحط نحط فكتلاحظوا اش بوكس كيدير داكشي اللي منتظر منه، كيستف ليا لي كومبوزون ديالي اوريزونطالمون بشكل افقي. وهنا كاينين دي بروبريتي راه غندوزو على بعضهم فاش نبداو نخدمو ان شاء الله دي زانترفاس غرافيك، راه غندوزو على بعضهم. غادي اليوم غير يوضحوا لكم الانواع ديال لي لاياوت. مزيان ندوزو للنوع الثاني ديال لاياوت هو الفي بوكس. فندير في بوكس، نجي اول حاجه نحذف هذا ونهز ان في بوكس نحطو هنايا. الا جيت دابا وعاودت لا ميم شوز زيد دي بوطون وحطيتهم هنا، فكتلاحظوا فيما حطيتيه واخا نجي نحطو هنايا راه غيمشي ليا هذا المكان، لان قايل لي انا بان راه لي كومبوزون ديالي غيتستفوا فيرتيكالمون لان خاشيهم وسط ان في بوكس. غنجي مثلا هاد لو بوطون هذا غنبدل ليه لو نون ديالو هنا، ندير اوفرير مثلا، وهذا نبدل تا هو لو تكست اللي كاين فيه ندير فيرمي مثلا، والاخر نخليه. لاحظوا دابا المساله اللي قلت لكم، الا جيت هاد لو بوطون هذا بغيتو يولي هو الفوقاني فكنهزو من هنا وكنجرو كنحطو الفوق. حتى هو حتى هنا راه طلع الفوق. مثلا هاد اوفرير بغيتو ينزل لتحت فنجي اوفرير ونبطو لتحت. شا هو تغير المكان ديالو حتى هنا. اذا هنا في هاد لايارشي غتبقى تلعب بلي كومبوزون ديالك كيما بغيتي. وتا بغيتي مثلا تسيليكسيوني ان كومبوزون هنا باش تشوف لي بروبريتي ديالو، كتجي تسيليكسيوني من هنا فلي بروبريتي كيتبدلوا هنا. لاحظوا انا سيليكسيوني بوطون فلي بروبريتي تبدلوا، وهاد لي بروبريتي راه كيتبدلوا بناء على الكومبوزون اللي مسيليكسيوني. فكتلاحظوا الا كنت مسيليكسيوني البوطون شوفوا لي بروبريتي كي دايرين. الا جيت للفي بوكس لي بروبريتي كيتبدلوا. مزيان. اذا هذا اللاياوت الثاني. ندوزو دابا اللاياوت الثالث وتا هو فايتين تكلمنا عليه، هو غريد بان. ها هو غريد بان كنهزو كنحطو هنا.
فكتلاحظوا غير زيتو حطيتو دار ليا الشبكه ديالي جريد بان كتستف لي كومبوزون ديالك على شكل شبكه. غنصغرها فغنجي لاي اوت هنايا وندير هنا 400 مثلا. الوغ بريفيرد ويت بريفيرد هايت يعني العرض ديال لا فينيتر ديالي والارتفاع ديال لا فينيتر ديالي. الا درت 400 فكتلاحظوا دابا ولا عندي 400 في 400. انا مزيان. شحال داير ليا هنا من لين؟ داير ليا 3 لين وهما لي زانديس ديالهم 0 1 2 وداير ليا جوج ديال لي كولون هما لي زانديس ديالهم كيبانوا هنايا. ولاحظوا هنا اش غاب في غاب اللي تكلمنا عليهم الفراغ الافقي والفراغ العمودي. الا جيت هنا ودرت مثلا 5 ودرت هنا 5 فكتلاحظوا دار ليا دوك الفراغات هو 5 بيكسل ديال الفراغ ما بين اون سيلول اون اوتر سيلول. الا بغيت نزيد انا دي لين اي دي كولون فكنجي كليك دروا جريد بان اد رو اد كولون اد رو ابوف اد رو بيلو. اد رو ابوف يعني زيدها من الفوق، بيلو يعني زيدها من التحت، بيفور يعني على اليسار، افتر يعني على اليمين. بيفور هي قبل وافتر هي من بعد يعني على اليسار واليمين. الا درت مثلا اد رو ابوف فزاد ليا اون لين الفوق. الا درت اد رو بيلو فزاد ليا اون لين لتحت. اد كولون بيفور غيزيد ليا اون كولون على اليسار. اد كولون افتر غيزيد ليا اون كولون على اليمين. وبامكاني دابا نبقى نهز لي كومبوزون ونحطهم في لي سيلول. فلا درت باتن ونهز ان بوطون نحطو هنايا، نهز ان اوتر بوطون نحطو هنايا مثلا. وكتحط لي بوطون ديالك او لي كومبوزون ديالك في اي سيلول بغيتي. اذا هذا النوع الثالث ديال لي لايات هو الجريد بان. ندوزو دابا النوع الرابع، سوبريم هادشي. والنوع الرابع هو بوردر بين. ها هو بوردر بين. نجي عاوتاني ندير هو 400 في 400 باش تبقى يبان لكم كلشي. بوردر بين كيقسم لي لا فونيتر ديالي لخمسه ديال الجهات. ها هما لاحظتهم راه بانوا هنايا: توب، ليفت، سنتر، رايت، بوتم. توب هي الطرف الفوقاني اللي هنا، ليفت هو الطرف اللي في اليسار، باتم لتحت، رايت على اليمين، والسنتر هي البلاصه الوسطانيه. اذا الا كنتي باغي تستف لي كومبوزون ديالك بهذه الطريقه فراه البوردر لايوت خدام لك. والبوردر لايوت راه هو اللي عندنا هنا انتبهتوا في سين بيلدر راه مبني على اساس بوردر لايوت. لاحظتوا الفوق توب هي اللي فيها هاد الباغ الفوقاني وهاد المنيو هذا، ليفت راه هي اللي فيها هاد لايبراري وهاد دوكيمنت، رايت راه هي اللي فيها هاد الانسبكتور وهنا مساحه العمل ها هي، ولتحت راه يمكن لك دير اون باغ صغيره هنايا لتحت غتكون لتحت. اذا هذا هو البوردر بين. فإلا بغيت دي كومبوزون نحطهم هنا فنجي مثلا ان منيو ندير منيو بار ونهزو نحطو هنا الفوق. راه حتى هو زاد ليا المنيو بار الفوق. الا بغيت مثلا الوسط ندير دي بوطون فنجي باتن نهز بوطون ولاحظتوا كنهز هما كيبانوا. لاحظتوا شي ليفت كتبان هنا، السنتر كيبان هنا، رايت كيبان هنا، باتم كيبان هنا. وهذا ما بقاش عندي الحق نحط فيه لان ديجا عمرت توب دابا ما كتبانش راه عامره بالمنيو ديالي. شتيها اذا نحط الوسط راه عمر ليا الوسطاني بالباتن. الا جيت دابا زيت ان اوتر باتن فلاحظ الفوق كيعطيني ديك العلامه انه ممنوع راه صافي عمرتيها. هنا لا ميم شوز. الا جيت لليسار كتحل، الا جيت لليمين كتحل، الا جيت لتحت كتحل. فإلا اختاريتي البوردر بين كتقول ليه باغيك تقسم ليا ل 5 بارتي، كتقسم ليا الفينيتر ديالي 5 بارتي وكتحط فيما بغيتي. نجيو دابا لنوع اخر من لي لايوت. راه كندوز دابا باختصار، ما بغيتش ندوز اون ديتاي باش ما يطوالش الفيديو، غادي غير تفهموا كل لايوت شنو هو الشكل ديالو. اللايوت اللي من موراهم هو ستاك بين. غنتكلموا على ستاك بين. هذا ستاك بين لي كومبوزون كيتحطوا فوق بعضياتهم شي فوق شي. فمثلا الا اختاريت مثلا سيركل، هاي سيركل نجيبو ان سيركل نحطو هنايا. الا بغيت مثلا نكتب ان تكست فوق منه غندير تكست، كتبت غلطه، تكست هو تكست غنجيبو نحطو فوق منه. واخا كاع نبغي نهزو نحطو هنايا ما كيسمحش ليا لانه اختار ستاك بين فضروري ما خصو يجي في هذا المكان. الا مثلا بغيت ان بوطون باتن وجيتو بغيت نحطو هنايا لاحظتو فين مشى، انا حاطو تما هو كيجي لهنايا لانني مختار
ستاك بين يعني شي غيجي فوق شي. الا بغيت مثلا لو تكست يولي هو الفوقاني فيهم فغنجي هنا ونهبطو لتحت فولا عندي لو سيركل فوق منه لو بوطون فوق منه لو تكست. الوغ هادي كتنفع الا بغيتي دير شي حاجه فوق شي حاجه احيانا كتحتاجها مثلا باغي واحد الشكل اللور وبغيت تكتب فوق منه ان تكست باغي تزيد فوق منه اون ايماج فهنا فين كتستعمل ستاك بين. النوع اللي من موراه انكر بين. انكر بين هاهو بدلو دلوقتي 400. الوغ انكر بين كنستعملوه الا بغينا نفيكسيو لي كومبوزون غرافيك ديالنا بارابور لوحده من الجهات الاربع ديال لا فونيتر الفوق اليسار اليمين لتحت. فإلا هزيت ان باتن مثلا فكتلاحظوا هنا خرجت لي هاد انكر بين كونسترينت. فإلا مثلا بغيت هاد البوطون هذا ما يقربش من الجهه العلويه مثلا بغيت نفيكسيه من الجهه العلويه فكنجي كنكليكي هنا كيدير لي 180 يعني راه لو كومبوزون ديالي بعيد على الطرف العلوي ب 180. فدابا واخا نجي لا فينيتر ديالي ونجر ما عمر هاد لا ديستونس ما غتبدل. الا مثلا بغيت نفيكسيه حتى من الجهه اليسرى مثلا بغيت نفيكسيه هنا فغنجي نكليكي هنا ففيها 100 هاد المسافه هادي 100 بيكسل نعيا نجر المسافه ديال لو بوطون على الجهه اليسرى ما غتغيرش شي والمسافه الجهه العليا ما غتغيرش مزيان. الا حيدت هاد لي كونستانت هادو ودرت لي كونستانت مثلا من التحت ومن اليمين وجيت وكنجر اش كتلاحظوا دابا كتلاحظوا المسافه الفوقانيه كتغير ولكن المسافه التحتانيه ما كتغيرش لان فيكسيتها هنايا 193 غتبقى ديما هنا 193 الجهه اليسرى. لاحظوا دابا الجهه اليسرى او الجهه اليمنى اش كتلاحظوا الجهه اللي من اليمين ما كتغيرش المسافه اللي فيها والجهه اللي من اليسار كتغير لان غيرت دابا انا الكونستانت هنايا. الا خصيت الجهات الاربع فلاحظوا اش غيطرا دابا البوطون غيصغر شي البوطون كيصغر كيكبر لان هاد المسافه خصها تبقى هي هاد المسافه هي وهاد المسافه هي وهاد المسافه هي كتقول لي الجهات الاربع كاملين يبقاو هما اذا راني محتاج نكبر ولا نصغر البوطون. فدابا انت كتخدم بداكشي اللي محتاج. اذا كنتي محتاج مثلا لا فينيتر ديالك تولي كيصغر لي كومبوزون وكيكبر فهاد الانكر بين راه مفيد هنا لان كدير لي كونستانت من الجهات الاربع وكتولي تكبر وتصغر والبوطون ديالك كيصغر وكيكبر. ولكن خصك تنتبه لواحد المساله اذا صغرتي بزاف البوطون ديالك كيختفي شي لان كيبقى يصغر واحد الوقيته غيختفي غيصغر بزاف ولا كاع الا زدتي صغرتي غيختفي. فخصك تحل هذا المشكل بالكود مزيان. اذا هذا هو الانكر بين. ندوزو دابا واحد النوع سميتو سبليت بين وكاين اوريزونتال وفيرتيكال وكاين امتي. خصها مثلا فيرتيكال في الاول نزو نحطو هنا فاش كتلاحظوا قسم ليا سبليت بين جوج ديال انكر بين. هذا انكر بين وهذا انكر بين يعني قسم لي الفينيتر ديالي جوج ديال لي فينيتر وبامكاني دابا نبقى نهز لي كومبوزون نحطها في اي واحد من هادو اللي بغيت. مثلا نهز كومبوزون بوطون نحطو هنايا نهز ان اوتر بوطون نحطو هنايا كتلاحظوا البوطون الاول جا في هذا الاول البوطون الثاني جا في هذا الثاني. هذا واللي زوين في سبليت بين انه يمكن لك تخدم بروغرام وهذه كتبقى كتحرك بامكان ليوتيزاتور يحركها. فلاحظوا انا نجي هنا ونكليكي على بريفيو شو بريفيو ولا كنترول بي فها هي ان بريفيو يعني كيخرج لك هكا غتخرج لابليكاسيون ديالك الا خليتيها كومسا. فلاحظوا الا جيت وقفت هنايا شي كنتحكم في هذا كنجرو كيما بغيت. ولكن خصني ننتبه الا جريتو نغطي على هذا. المهم الا كنتي محتاج هذا الاستعمال هذا في شي ابليكاسيون ديالك فراه هو كاين باستعمال سبليت بين مزيان. هايدو سبليت بين وبقى لي جوج ديال لي لايوت خصني نشرحهم وهما الفلو بين والتايل بين وهادو مشابهين واحد شويه بيناتهم واحد الفرق بسيط. ففلو بين هو نهزو نحطو هنايا ندير 400 عاوتاني وهذا غنشرح لكم بانني نهز ونحط لان شرحت لكم بدون ما نهز ونحط ما غتفهموش. غنهز ان بوطون غنحطو هنايا غنهز مثلا ايماج فيو نحطو هنايا كتعرفوا تحط حداه. نجي نهز مثلا
تكست فيلد نحطو هنايا. نجي نهز تكست اريا نحطها، نجي نهز تكست نحطو. فلاحظوا هما لي كومبوزون ديالي، ها البوطون، ها الايماج فيو، ها تكست فيلد، ها تكست اريا، ها تكست. فكيبانو كيحطهم بطريقه عشوائيه. لا، ما كيحطهمش بطريقه عشوائيه. كيحط ان كومبوزون كيشد ليسباس اللي خصو يشدو داك لو كومبوزون، كتحط حدا ان اوت كومبوزون كيحطو جنبو اللي من هنا، حيت الفلو دايوس هنا دابا افقي، فكيحطو جنبو هنايا. الا باقي ليسباس كيحطو هنا، الا ما باقيش ليسباس كينزلو لتحت. فلاحظوا حط البوطون، حط ليماج فيو، جيت بغيت نحط ان تكست فيلد ولكن ليسباس اللي باقي ليا هنا ما كافيش باش نحط فيها التكست فيلد، فالتكست فيلد هبط لتحت. جيت حطيت ان تكست اريا هنا، واش باقي ليسباس باش نحط ان تكست، جا حطو لي هنا. الا جيت دابا زيد مثلا ان اوتر تكست وبغيت نحطو جنبو هنا، غيلقى باقي ليسباس. زيد ان اوتر تكست حطو جنبو هنا، ما لقاش باقي ليسباس فهبطو ليا لتحت. اذا كيستف ليا لي زيليمون على حساب واش باقي ليسباس، حطو حداه، ما باقيش ليسباس هبط لتحت. واللي زوين فيه عاوتاني انك يمكن لك تخدمو وتبقى تكبر وتصغر، فهاد لي كومبوزون غيبقاو يتبدلوا. فلاحظوا عاوتاني الا درت كونترول بي، لاحظوا ها هو البريفيو ديالي. لاحظوا دابا غنكبر، لاحظتوا داك التكست فيلد اللي كان لتحت راه طلع الفوق، لان دابا ولا عنده ليسباس الكافي. الايماج فيو راه كاين هنا، ها التكست فيلد جا موراه. الا زدت كبرت كلشي كيطلع، الا صغرت حتى داك الايماج فيو غنهبطو لتحت. لاحظتوا الايماج فيو دابا راه ولا تحت الباطن. اذا ما حد ليتيزاتور كيلعب بهادو، كل واحد كيشد بلاصه، ولا باقي اسباس لوطر كومبوزون يجي حدا ما بقاش كيهبط لتحت. الا كان هذا هو ليفي اللي باغي، فراه الفلو لاياوت خدام لك مزيان. وكاينين شي مسائل. لاحظتوا هذا البوطون مثلا جا هنا في الوسط، علاش جا في الوسط؟ لان لا سيليكسيونيت، ها هو مسيليكسيوني دابا الفلو بين، وجيت البروبريتي ديالو كتلقاو هنا رو في الاينمنت، يعني لالينيومون اللي بغيتي دير لي كومبوزون. واش بغيتي يجي واحد في السونتر ديال الاخر فغتسيليكسيوني هنا سنتر. الا بغيتي يجي في الطوب فلاحظوا ولا التسيف ديالهم من الفوق. لاحظتوا البوطون ولا هنا، ها الايماج فيو، ها تكست فيلد، ها تكست اريا، ها التكست كلشي ولا الفوق. الا سيليكسيونيت عاوتاني الفلو بين هنايا وجيت درت باتم، اش لاحظتوا ولاو لي كومبوزون مستفين من الناحيه تحتيه. لاحظوا لتحت كاين هنا اورينتيشن، فاوريزونتال. شنو معنى اوريزونتال هنا؟ معنى ان البوطون ليليمون اللي غتحط من موراه غيجي تستف اوريزونتالمون. لاحظوا دابا الا جيت سيليكسيونيت الفلو لايوت وجيت هنا وقلبتها رجعتها فيرتيكال، عرفتوا واش كيدير؟ كيستفهم دابا فيرتيكالمون، عاد كيدوز لا كولون اللي من موراهم وكيبدا من اليسار، لان هنا كاينه ليفت. هاي كولوم اش الاينمنت بادي من اليسار، فبادي من اليسار او تحت منه ايماج فيو، تحت منه تكست فيد، تحت منه تكست اريا. ما بقاش ليسباس شويه لتحت، فجا دار لي تكست هنايا في لا كولون الثانيه اللي حداه. لاحظتوا مزيان. اذا جيت درت هنا سنتر فلاحظتوا لي زيليمون ولا في السونتر، شتي البوطون ولا في السونتر، ماليني داكشي في السونتر. الا درت رايت فكيتستف في اليمين. ولاحظوا هنا داير ليا توب ليفت. الا جيت درت توب سنتر فلاحظتوا لي زيليمون كاملين مسونطري، شتو؟ الا جيت درت توب رايت كلشي ولا في اليمين. الا جيت درت مثلا باتم ليفت فراه بدا من التحت هو طالع ومن اليسار. الا درت باتم سنتر راه بدا من التحت وهو طالع. الا درت مثلا سنتر رايت مسونطري وعلى اليمين. اذا انت لعب بهادو تطيح في الشكل اللي بغيتي. دونك راه كاينين بزاف ديال لي بروبريتي، انا حاولت ندوز على شي وحدين. نجيو دابا نحذفوا هاد الفلو بين ونختار تايل بين. ها هو وتايل بين كيشبه الفلو بين. نجي بعدا ندير فيه 400 هنايا 400 في 400. ها هو تايل بين قلنا كيشبه الفلو بين. الفرق اللي بيناتهم ان تايل بين لي سيلول اللي غيخرجوا لك قد يعني كيقسم، ولكن كيقسم داك التقسيم قد. مثال الا جيت ازيت ان باتن طيتو هنا وجيت ازيت مثلا تكست اريا طيتها هنا،
لاحظتوا اش طال الباطن؟ ها لا سيلول ديال الباطن شتيها علاش كبرات؟ نحذف هاد التكست اريا. لاحظوا الباطن فين كان دابا هنا، الا هزيت التكست اريا وجريتها المساحه اللي شاد الباطن كبرات، لان المساحات خصهم يكونوا قد والمساحه ديال ملي كياخذوا المساحه ديال الكبير كياخذوا اكبر اليمون وكيدير نفس المساحه لي زوطخ كومبوزون. فالا جيت هاد الباطن دابا بغيت نكبرو كبر، ولا كبرتو اكثر من القياس اش غيطرا؟ لاحظتوا طالي هنا اشكال، لان المساحه ديال هذا ولات اكثر من المساحه ديال النصف ديال لا فينيتر ديالي. فلما جا هذا بغى ياخذ نفس المساحه خرج من لا فينيتر ديالي. الا جيت لهذا وصغرتو لاحظوا شي هاي التكست اريا ديالي ولات كتبان لنا لان المساحه ديال هذا ولات قل من النص. الا جيت مثلا زيت ان تكست ها هو حطونا هو خد هاد ليسباس كامل اللي كيمثل المساحه ديال هذا كتساويها. الا جيت خصيت مثلا ايماج فيو حطيتو هنا شا ما عنديش اشكال لان المساحه ديال الايماج فيو صغر من المساحه ديال هاد التكست اريا. اذا تايل بين بحال فلو بين، الا لقى ليسباس باقي كيحط في لا ميم لين، لقى ليسباس ما باقيش كينزل لا لين اللي من موراها. غير الفرق ان المساحه ديال لي كومبوزون كاملين خصها تكون متساويه، بعكس الفلو بين كل واحد كياخذ المساحه اللي قاده. انا اذا انت واختيار ديالك، الا باغي لي كومبوزون ديالك كامل يكونوا قد يمكن لك تخدم بهذه، الا باغي كومبوزون ياخذ المساحه اللي كافيه بوحدو يمكن لك تخدم بالفلو بين. مزيان. المساله الاخيره قبل ما نختم هو انك يمكن لك تخشي ان كونتينور وسط ان كونتينور. نحذف هذا الشيء غنجي في الاول غنخدم بالفي بوكس. غندير في بوكس نهز في بوكس نحطو هنا دير لي 400. وانا باغي نقسم مثلا دابا عمودي، باغي لي كومبوزون يمشيو بشكل عمودي، ولكن هاد الطرف الفوقاني باغي ندير فيه دي بوطون يمشيو بشكل افقي. فاش كندير؟ كنهز ان اش بوكس وكنحطو وسط الفي بوكس هنا شي ها هو خداني، ونهز دي بوطون ونخشيهم وسط الاش بوكس. فغنهز دي بوطون ونحطهم وسط الاش بوكس. البوطون الثاني ها هو البوطون البوطون الثالث ها هو. الو هادو ما كيمشيوش عموديين واخا مخشيين وسط الفي بوكس. علاش؟ لانهم مخشيين وسط الاش بوكس وما كيمشيو لو بارون اللي قريب. بما ان لي بوطون مخشيين في الاش بوكس اذا راك باغي تستفهم افقيا. الا جيت مثلا دابا هنا الوسط بغيت نزيد ان ايماج فيو، فغنجي ندير ايماج فيو نزو وغنحطو وسط الفي بوكس، ما نحطوش وسط الاش بوكس، فغنحطو وسط الفي بوكس. فهو مشى عمودي دابا. ها الاش بوكس هنا، ها ليماج ديالي هنايا مشات عموديه. ولاحظوا حتى في الحطه هنايا هاد لي 3 بوطون ils sont indontés شوم داخلين اليمين باش يوضحوا بان هاد لي 3 بوطون راهم مخشيين في الاش بوكس. اما هذا راه خارج هنايا باش يقولك هذا وهاد الاش بوكس راهم مخشيين وسط الفي بوكس. انا مزيان. اذا راه يمكن لك تبقى دير ان كونتينور وسط ان كونتينور تطيح في الشكل اللي بغيتي. وهادشي ان شاء الله غنترينيو عليه في فيديوهات جايين غنديرو بغا لا كرياسيون ديال لي فينيتر غرافيك. ما غنديروش الكود نخدموها بسين بيلدر تنتقنوا الخدمه هنايا. كنتمنى مسائلكم واضحه ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.